عزيزاتي الطالبات، اعزائي الطلبه، مرحبا بكم في هذا التوتوريال اللي غيوريكم كيفاش تدوزوا الامتحانات عن بعد في المدرسه العليا للتربيه والتكوين باكادير. دونك اول عمليه كنقوموا بها هو انني كنمشي لا بلاتفورم لي ezfa-c.cours.wiz.ac.ma وكندير الكونيكسيون. انا راه اختاريت انني نتكونيكتا بواحد الكونت ديال واحد الطالب اللي قال لي ياسين اللي قبل مشكورا كنشكروه. دونك كندير لا كونيكسيون ديالي. هنا التذكير ان لو نون ديوتيليزاتور ديالك تيكون ديما اون مينيسكول، هو لو نون يعني الاسم العائلي ديالك بالفرنسيه، والمود باس اللي كنتي درتيه. الا كان عندك شي مشكل في المود باس او لا في لا كونيكسيون كنطلبوا منكم الان مستعجلا انكم تواصلوا معنا عن البريد الالكتروني او لا تواصلوا معنا على الواتساب باش يمكن لنا نحلوا المشكل قبل لي زيكزامان. غادي توصلوا ايضا انكم بالاستدعاءات ديال لي زيكزامان وفيهم توقيتات ديال شاك موديول فوقاش الوقت ديالو غادي يبدا. كندير كونيكسيون باش كندخل الفضاء ديالي اللي هو لو طابلو دو بور ديالي، وهنايا كيعطيني مجموعه ديال الدروس اللي انا كنسجل فيهم واللي كنتبعتهم في السمستر الثاني بالنسبه مثلا الفرنسيه، ولا السمستر الرابع بالنسبه للانجليزيه ولا لانفورماتيك. انا اختاريت ندخل لهذا لو كور هذا اللي صوبت فيكم واحد ان اكزامان دو ديمونستراسيون. دونك كتدخل لو كور ديالك وكتلقى هنايا semaine de l'examen. Cliquez ici pour commencer l'examen de langue et texte littéraire session printemps ordinaire. Donc cliquez على l'examen باش نبدا. شنو كيقول لي؟ ce test n'est pas disponible، يعني مازال ما وجدش. دونك خصنا نتسناو حتى للساعه الواحده، بقات لنا 3 دقائق عاد يمكن لك تدخل هذا لو تيست ويمكن لك تدوزو. هنايا كتلقى مجموعه من لي كونسين اللي عطاهم لك الاستاذ اللي تعرف بالامتحان، عدد الاسئله اللي كاينين في الامتحان، الطبيعه ديال الاسئله، وشنو مطلوب منك انك انت شنو مطلوب منك باش دير في هذا الامتحان باش تنجحوا. وايضا كيطلب منك شنو الامور اللي ما خصكش ديرهم باش تنجح في هذا الامتحان. دونك غادي نتسنى واحد 3 دقائق بما ان الامتحان يتحل، ومن بعد غادي نرجعوا. غنغتنموا الفرصه باش نقول لكم على اننا في ليكود ديالكم باش يمكنكم تصيفطوا لنا اي مشكل كيتعلق بلا بلاتفورم باش يمكن لك تدوز الامتحان ديالك في ظروف حسنه. وغادي نعطي لكم واحد دليل باللغه العربيه وان جيد اون فرونسي والانجليزيه ايضا اللي غادي يساعدكم كيفاش تكونيكتاو وشنو طبيعه الاكزامان وشنو طبيعه الاسئله وكل شيء. واحد لو ليفر غادي توصلوا به في اسباس سكولاريتي ديالكم اللي غادي نبارطاجيو ايضا على لو سيت ديالنا ezfa.wiz.ac.ma، واللي كنطلب منكم ديما انكم تكونسلتيو لو سيت وتكونسلتيو لي اسباس ديالكم في ليسباس سكولاريتي. دونك كما كتلاحظوا كنتسنى ان الوقت يوصل للوحده. غالبا ما غاديش يتافيش ليا انني يمكن لي ندخل ليكزامان. دونك شنو خصني ندير؟ انا كنتسنى غير الوحده تافيشا وغادي ندير اكطواليزي باش مباشره ندخل ليكزامان. هنايا غنعطيكم جوج طرق. هاد الطريقه اللي كتشوفوني في التوتوريال، كاينه طريقه اخرى انك كتمشي لي زيفينمون افينير مباشره وكتلقى ليكزامان ديالك وكتكليكي عليه في الوقت المناسب. دونك دابا الوحده ومازال ما تافيشاش. علاش؟ حيت مازال ما اكتواليزيتش لاباج. غادي ندير اكتواليزي ديال لاباج. دونك هنايا كيطلع ليا فير لو تيست. ردوا البال، ربما راه فاش يوصل الوقت خصك دير اكتواليزي لاباج. كندخل وكندير ديماري اون طونطاتيف. لاحظوا هنا كيعطيك مجموعه من المعلومات. هذا لو تيست فيه ساعه واحده. لو طون غيكومونسي دابا ومن بعد غادي يسالي من هنا واحد ساعه، يعني غيسالي مع الجوج. ديماري لا طونطاتيف. هنايا كيبقاو الاسئله. انا وجدت لكم 5 الاسئله مباشره. هنا كيكون عندك لو طون ريستون، يعني باقي لك 59 دقيقه. هنايا تيكونوا مجموعه من الاسئله اللي غادي نقدر نحيد هذه باش يبان ليا كبير لو تيست. ها هو ولتي تافيشا عندي هنايا. دونك هنايا مجموعه من الاسئله اللي كنت صاوبتهم باش نوريكم. هنايا كتختار هذا السؤال. l'examen se déroulera à distance en mode hybride ou bien en présentiel. bien sûr à distance. وكندوز للسؤال الموالي، كنكليكي على با سويفون. هنايا كنوقف وكنقول لكم لا رضي عليكم ما تدوزوا لا باج سويفونت حتى تكونوا متاكدين من الجواب. علاش؟
حيت كاينين بعض الاساتذه اللي خداو لي بيناليتي في السؤال، سيتادير انك الا جاوبتي السؤال ومشيتي للسؤال الموالي ورجعتي عاوتاني بدلتي السؤال راه كتنقص لك النقطه، او لا بعض المرات كيحيد لك النقطه كامله. يعني ناخذ الوقت الكافي ديالي انني نشوف السؤال، نقرا لا كونسين شنو مطلوب منه، وهنا كتشوفوا شنو مطلوب مني وكنجاوب. هنا النقطه راه كتبان لك على اليسار ديالك، على النقطه راه هو على جوج ديال النقط. هنايا كندوز لا باج سويفونت. هنايا vous avez le droit d'utiliser internet vrai ou faux. هنايا كنختار مثلا اختاريت انني vrai، واش نورمالمون الجواب هو فو. انا راه عندي الحق نرجع لاباج بريسيدونت، ولكن كما قلت لكم راه كاين بعض الاساتذه اللي اختاروا انهم الا رجعتي لاباج بريسيدونت كتكون عندك بيناليتي كتمشي لك الاخر النقطه ديالك. بارفوا كتمشي النقطه كامله، بارفوا كيمشي جزء من النقطه. كل استاذ له الحريه هو اللي كيشوف شنو كذا. والاستاذ باش نكون نعطيكم من الان في لا فان ديال لو تيست كيشوف شحال من طونطاتيف درتي، شحال من محاوله درتي، فوقاش درتيها، في التوقيت اللي درتيها، وكل شيء. جميع المعلومات كتكون عند الاستاذ. اي عمليه قمتي بها في هذا لو تيست راه كتكون عند الاستاذ باش يكون بالدرايه. من بعد كندوزو لا باج سويفونت. انا جاوبت على هذا السؤال، من بعد عطيت هنايا واحد لو تيست ومجموعه من الاسئله. Mais pour bien préparer l'examen à distance, il est important que vous assuriez de مجموعه من المعارف. دونك هنا كنختار je me connecte à l'espace. هنا espace غادي نمشي واش de mon cours, mon nom et mon mot de passe ou mon code apogée. Bien sûr, c'est l'espace de mon cours. Les coordonnées de connexion sont mon nom et mon mot de passe. Pour se connecter à la plateforme, j'utilise mon nom et mon mot de passe et non pas l'apogée. هنايا كندوز la page suivante. D'accord. الله يرضي عليكم نحاولوا اننا نجاوب من ندوز لا باج سويفونت حتى نعرف شحال. هذا السؤال هذا سؤال مهم لان فيه في الاخر الاستاذ بغى مثلا نفكر انا يعطي على 4 ديال النقاط. لاحظتوا هنايا كيبان لك فين كاين نتايا. انا كاين دابا في السؤال رقم 3 وكندوز لا باج سويفونت. هنايا عندي سؤال مفتوح يعني خصني نكتب. وهنا بالنسبه للناس ديال الرياضيات وديال الانفورماتيك غادي تبان لهم واحد الانترفاس اللي غادي يكتبوا فيه ويقدروا يستعملوا فيه ميم لي فورمول ماتيماتيك. يعني يستعمل فيه racine carrée, يستعمل فيه ايغال، يستعمل فيه ملتيبليكاسيون اي دوطخ فورم. يعني بالنسبه للناس ديال الرياضيات يمكن لهم يستعملوا لي سامبول ديال الرياضيات غتبان لهم في الانترفاس. هادشي راه وجدناه بالنسبه للناس العلميين. بالنسبه للناس اللي هما لي زوط فيليير راه عندهم باش يكتبوا لي تيست. Comment puis-je réussir mon examen? Maintenant, en se concentrant voilà, sur mes questions. الجواب هذا كما اختاريناه. دونك جاوبت انا كنقدر نكتب، كنقدر ندير اللي بغيت، وعندي المسافه فاش نكتب ماشي جمله وجوج جمل، 3 جمل، كلمه، 2 كلمات. دونك لك وسع الاختيار. من بعد كندوز للسؤال الاخير. دابا انا في 4. من بعد غندوز للسؤال الاخير اللي هو السؤال رقم 5. بعض الاساتذه اختاروا انهم يعطوكم اون ديسيرتاسيون، يعني ان واحد ان بتي تيسي يمكن لكم تكتبوا فيه. هنايا الله يرضي عليكم يمكن يكتب اللي بغيت. كنطلب منكم انكم تكليكيو على هذه باش كيعطيكم مجموعه من المعارف باش تقدر دير. اذا كان في ان تيتر تدير لو تيتر سونطري، كان في بعض الامور كتكتب اللي بغيتي. وهنا كنكتب كومون quels sont les points de valeur dans l'examen à distance. Donc شوف اللي بغيتي ديرهم sous forme de tiré راه غديرهم sous forme de tiré. بغيتي تكتب ان تكست وغالبا الاساتذه كيحددوا عدد الكلمات اللي يمكن لك تخدم عليهم. هذا الامتحان راه مهم لان على 10. سيبوزون انا الوقت ما قدانيش وما قدرتش نجاوب، راه نقدر نمشي تيرميني لو تيست. ما جاوبتش عليه ما ما غيتحسبش ليا. دونك هنايا كيعطيني واحد ريكابيتولاتيف في الاخر ديال ليكزامان شنو جميع العمليات اللي قمت بها. هذه جاوبت عليها، هذه جاوبت عليها، هذه جاوبت عليها، وهذه ما جاوبتش عليها. يعطيني لان الوقت باقي كيمنح لي انني نرجع لا طونطاتيف. ولكن ردوا البال راه بعض الاساتذه راه داروا دي بيناليتي، يعني ان لا قمنا. دونك الا كنت انا متاكد من جميع الاجوبه ديالي كندير ما ننساش سيدارير ندير تو انفويي اي تيرميني باش نسالي لو تيست ديالي. كندير تو انفويي اي تيرميني، كنمشي تو انفويي اي تيرميني، ومن هنا لو تيست يكون كامل مشى. دونك كنشكركم وحنا في الخدمه اذا كان عندكم شي تساؤل
بارابور هاد ليكزامان ا ديستونس وهاد لوبيراسيون. شكرا لكم.